برا، تانا غادي نصبغ ظفراني وغادي نولي مشيكه وغنولي انيقه وغنولي تانا نعيق على كنزه في المدرسه. غنبقى تانا ندير لها وغندوي وندير لها ملايب وحده تعرف تشيك وتعيق وتلبس، تانا نولي نلبس مزيان ونولي نرش الريحه ونولي قد راسي. يا اش كديري يا مالسه؟ ما كندير والو جداتي، كنصب غدا فراني وبغيت نعيق على واحد البنت سميتها كنزه كتقرا معايا حيت شايفاها العياقه والشيكي، كان بغات يولي فيا العياقه والشيكي. ها ويلي ها ويلي، انا كتصب غدا فرانك ما حشمتيش، احنا عزنا البنت قدك تصبغ ظفرانها، عيب وعار عيب وعار. نوتي على الطفله كوني تحشمي، راكي غدا تقراي ماشي غدا تصبغي ظفرانك. سير الله يمسخك الله يمسخك، هذا ما نقولك الله يمسخك. اويلي اويلي جداتي لا عيب وعار، مالي جداتي اش كندير؟ كنصبغ ظفراني مالي اش درت؟ فيها كلشي كلشي في هذيك الصبغه عيب وعار. نوضي هاد المسخوطه جمعي هذيك الصبغه غنجي نريشك. اويلي ما كتدوري طري تنعت قبل ما عادش عاد ديري، علاه خويا حكم؟ حمد عطالقك، امك عطالقك، مراك هي اللي حكمك ولكن انا اللي عنحكمك. واخا واخا جداتي صافي، انا مابقاش نصبغ ظفراني، هاي هاي سديت انا نجمعها. الله يمسخك كدوري طيري، قلت كبري ما عادش غير ديري، ولكن انا جيت من البلاد عباش نقعدك والله تنقعدك. باينة جداتي غادي تدوز عليا هاد العمادة. اصبر اصبر، ناري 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 على بنات اليوم شحال كيطيرو، عرفناهم كيمشيو يقراو ولا كيمشيو يصبحو. والحاج وحيد عليا هاد الكورة، تا نهار وما طال تدير لي هاد الكورة، راه كضعني في راسك. ياه هو انتي يا الحاج شو ما بغيتيش تعطيني الفلوس نمشي للقهوة نتفرج في الكورة؟ اتعطى عليك اتعطى عليك والله، لا شديتي شي ريال نهار وما طال تا جالس ديك القهوة وحاضي الغادي والجاي وحاضي هادي كورة بدات هادي سالات، الله لا شديتي شي ريال، حيد عليا دابا هاد الكورة هاتي. غنقول لك الحاج عاد بالله من الشيطان الراجل، شتيني ما سمحتش ليك والله ما عندك فين ترقدي من جهتي، كتحقري عليا بزاف. يا نوضي هاد الراجل نوض كنت حشم، نوض سير للجامع تصلي ونوض سير شد التسبيح وسبح، راهم كرهانك راهم كيخرجوش من الجامع، وانت النهار ما طال انت جالس ليا في القحاوي، نوض الله يهديك ويرد بيك نوض. وانا صليت الحاج راه صليت، يلا دابا جيت من الجامع الله يقبل. ايه جاني عليك، انا بغيتهم يصليو عليك ونتحنى منك، سقتي فيا بالسنان سقتي فيا. اعوذ بالله من الشيطان الراجل. ايه مجده شحال كتحكى على با جدي، ديما مجده صداع المشاكل ديما حاكرة عليه مسكين، دابا تقطرات معايا في الحضرة ما تسكتش. ميساء أنا جاية يا مجد أنا جاية. نعم يا مجد شنو بغيتي؟ هاش هزيتي لي كوموند، حيدي عليا هاد الكورة وديري ليا المسلسل اللي كنت كنتفرج فيه أنا وأمك البارح، داك المسلسل التركي. أويلي يا مجد أنتي مرا كبيرة وباغا تفرج في المسلسل التركية، محشمتيش يا مجد محشمتيش، وحشومة مجد حشومة تفرجي في المسلسل التركية، راه خاصك تمشي تصلي وتمشي تشدي التسبيحة مجدة. شناهو كبيرة ورا أمك اللي كبيرة كاع لا كبيرة، شوفي هاكا قتلتيني بالهضرة تي وياه، راني حي عليكم بهاد العصا تي وياه ديرو عقلكم. وانت يا الحاجة شي درية صغيرة وعرفاتك ما خصكش تفرجي في المسلسلات التركية وانتي فهاد السن هذا، راه حشومة عيب وعار. شوفه ما بغيتيش تحشميه، شوفه غدا راك غترجع للبلاد، غترجع تسرح وتضرب في تماره وانا غنجلس هنا في المدينة صافي. ولا الحاجة تحشومة عليك ميسا، وانت دير جداتك مسلسل تركي كوني تحشمي، دير جداتك مسلسل تركي سالة ديالك. واخا واخا بوجدي
وكي دايره الحادثه لي بس عليك بخير كنت في مزيان ورا في الصباح تلاقيت مع ميساء وقالت لي امي زازات وقلت والو مشي نسلم عليها وتوحشك خبورات هذيك توحشك الخير اختي الضاويه كي دايره انت لاباس عليك كي دايره سالمه لاباس عليها لاباس الحادثه يطول فيك الخير وكي دايره الحادث لاباس عليك كوسي مزيان والحمد لله بنيتي الحمد لله في هذا الوقت اللي لقى صحته احمد ربي ويشكره كتحشمش الضاويه هذه اكد تفعله وتدخل كبرتي الحاجه تبارك الله كبرتي والعمر غالي وكيسالي والحجر كبرتي الحاج حاج قلت لك يا قلت لك دير عقلك وسكت شويه انا كبرت وانت باقي صغير تترك كبرتي اه لا ما كبرتش باقي صغير انت اللي كبرتي مريك باش دي امي اشتغلي كانزو اختي الضاويه حكميها بالحق قولي ما تيبان كبر واش انا ولا هي واسع نقول لك الحال وكلام حقي زقال واليوم الزنيه وغزال اخرى واسع نقول لك الحاده وكتباني نتيا كبار منه وكتباني كبر منه بزاف كاع الله حنينتي على مالك كنبان كبر منه عرفتي بعدا شحال في عمري ولا هكا دبي راني الله في عمري 56 راني صغار من امك ويلي امي شتعدا 56 عام اويلي حد على نتي صغار من امي اويلي ويلي على عندك 56 وحسومه الحزه كاع حسومه الحزه تقولي هاد الهضره على مالي شحال في عمري في عمرك 90 الحاجه علاش كتكذبي علاش كتكذبي انت في عمرك 56 ما تحشميش والله يزيد لي يقول الحق الحاده والله الا عندي 90 عام كتقول لك عندي 56 يلا نضي دابا والله يجيبني يقول الحق كالت شي انت الحاج حسابك معايا هو على خير الا ما صيفطتك يا الحاج غدا العربيه تمشي تسرح راني ما سميتيش الحاجه بختها حتى الغد انا يا هنايا بزنبك تهزي اختي فاطمه حبيبتي وصاحبتي تسلم عليها وديك الساعه نمشي بحالاتي قسي قسي اختي الضاويه مرحبا بك ونهار كبير هذا اللي جيتي عندنا فيه مرحبا بك الضاويه مرحبا بك ونهار كبير هذا وربي يخليك الحاج الله يعطيك الصحه يحفظك كيقول يا شيخ قلعه نوديري شي عندك الشكاكه لوحيها في البحر